سلام سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. واش راكم على الصحة؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير، وان شاء الله اللي دخلوا جدد يكونوا تاني بالف خير وبالف صحة. ومرحبا بكم اللي دخلتوا جديد للقناة ديالي، واللي كنتوا معايا نقول لكم نتوما مالين الدار ومرحبا بكم مرة اخرى ان شاء الله. المهم حبيت نشكر كاع اللي abonnaو في القناة ديالي، واللي كل ما نحط فيديو يدعموني بالتعليقات تاعهم ب les j'aime تاعهم. شكرا شكرا جزيلا لكم كاع. حبيباتي راني عاودت وليت لكم هاد الخطرة، بصح جيتكم فيديو صغير ماشي طويل بزاف. حنوري لكم الخرجة اللي خرجناها مع ناس داري. جوزنا نهار بزاف شباب، ضحكنا فرحنا وتلايمنا، جاز نهار بزاف شباب، surtout كي تكوني في الغربة. الناس اللي راهم في الغربة ام على بالهم شاني نهضر، تكونوا مسحقين هذيك اللمة وهذيك القعدة مع la famille والقصره. الحمد لله يا ربي، ربي يدوم محبتنا ان شاء الله، وان شاء الله جميع واحد وغريب على ماليه يعاود يرجعوا ويتلاقى بهم. وان شاء الله انا تاني كي اليوم نحبط ونشوف اهلي و la famille في الجزائر ان شاء الله يا ربي. حبيباتي حبيت برك نقول لكم ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي تاع نهار اليوم. القناة تاعي راهي تطلع غير بشوية بشوية، معليش كل عطله فيها خير، ان شاء الله تطلع وان شاء الله نلحق وين راني حابة يا ربي. وانتم تاني اللي راهم متمني حاجة ان شاء الله ربي يحققها له يا ربي ان شاء الله. دوك ما عليا غير نقول لكم ربي ان شاء الله يلاقينا في ساعة الخير. ما تنساوش تدعموني وتشجعوني وتزيدوا تpartagيو ال maximum، هكذا باش تطلع القناة تاعي وتحفزوني تاني باش نزيد ندير لكم اكثر واكثر. دوك ما عليا نقول لكم ربي يلاقينا في ساعة الخير. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.